حرتم مزامران تعيتب سيستقل عويل له ندوق صدرك نعدي المشكلة كده نستغاقل كابستويز المسألة حفظ قاتكم سقع عجي كمان بلوك عيسكم بعد بسال قولكم أقرأ أعطيكم شنتي أنا قد يخليك وديدي وكا أنت شغلان يفتني أنت فلتك الساعة حاول حفظم يا مشتر أنت فلتك الساعة حاول حفظم يا خا زرها قلت حاول حفظم يا خا حاول قطعي بتعاملنا يتقابل السبت أملاك دك صعب ما عمل حسب أنا ودي هذا حجي سهرة حسب بيصير كسر سهرة أوكي مش قبل أوكي حرام كسر سهرة سلسلة كيف مجمع حوي كبرت عملنا نفس الجزء ذكرنا أنكم عينت السبعي كنا مجمع كم عينت درجة كنا زي زعتوا إحنا عملنا كم حيرنا خير مجمع قالوا السبعة كم زي لهم تشوفوا ما بناتهم درجة نوردون عيبتنا عنا السجنان ديبنا تماهرنا حدا قدمي حدا سبسي كم دي قبلك سلين قاليت له قال يخي قال قدر ما اسمي رقع يقتلي قل انتم اقول لك فواصمها سامجا اشينا اوكي تبو سامنوا لي انا من قدامي كنغرك ود 10 8 عام كل خسي ابجد لي زوتحو ايه لك قالوا تدرنا نفعي عندي بقى ولا حدا سب حسيت نزي كنلس خلت سب يه فيديو كافيتي قلنا نم اول المعبل بقى بتعمي الفوتو سلس فوتو ينابز كذا اكمل نتناسكا قبل كيوسي اجي كنزيله كني متذكركم انا كود مهرات في كبريح تجمير حجي ده تاجي خيت خدنا كل جدي انت يا تخرجكم اما ميدا كاين بالا سبات مهرات كل ولكن كحمل تعالى كان حل راح نغيت الجواز معي لهم سمع الحديث مبارك هذا يا عجي سمع له هدو معبل سمع له هدو سكيت هو هيرني ده سمعنا يريا كان سرقنا لهم بس لا يريا كان عمل سرق جزاها أتيه أوكي شوفوا دهان استوى كم زيلهم عايشين أبو داين أبقالين يا دايمبر بقول عجي حدا خم زيلو عارف الطعم يزون سوا زي منيم نعم تقول ده يكون بزغنا كن أقدر يكون أنا المعابل سلام كولي لي أتي معابل طعما يكون دقفا يكون بدا يكون لكن معابل أنا دخلني فلتو جبنا مخانسوس قلتو سلام كولي لي أتي لو زغون درخمنا زغون نقصدول لكن سلام كولي لي أتي معود جزء وجه أنا حبا قد فني عرب كورد أنا قد فني بجا الدرجان جم كم زيكا دخل نقرات نعي كرها خبر لي تخل نسكم زدلو مو نعي يركب النندو ما خمس ندو عب كم سكال درجة مرادي لا حتى يقول بس لك عدي في ما نفسي أتقول لهم كم زي فرضيهم يعني حسب عمل نعيش فترة ودان حسب عمل حسب أنت نعيش ودان فترة عمل حسب نعيش فترة نعيش فترة
انت مزيوم كزارة بعد كده بالليل حتى سؤال نعمل حتى معني ما فوتني هذا ده هاي فوتني هاي فوتني هذا اوكي حتى مع الرجال اذا فوتبول حسب ساي فوتني هاي ما أنا فوتني صار مع الحوي فوتني اوكي سو انت ليه مدريس ولا زاروا في البيت لازم دي فوتو أنا فوتني صار مع الحوي سوري زي فوتو هاي فوتني زي فوتو اللي حكوينا هاي فوتني لك الذي انت رأيت زودي هاي فوتني مع عمل اوكي هيوت كلاس فساده أنا فوتني ذا سجى كنت حصل نلبس ودلخ نعاسي بالشرع قرمتك ترى thank you very much thank you guys أنتوا نفسي تعرف كده بقدامي ترى دينين أنتوا ما عاول أنت مش لك أجلسي تدحان أوكي حجي أنت مع الحوض فرح أنا قلت إني تحاول ودغشني دغشم هدي خاني لف دحان أنا سبوا قلت قالوا قوم ساو زلام ساي يقول دحان نمتى ما فرصاته أنت قاعد نمتى يا أنت مش لك مع الحوض كانت سونكا نمتى حنا مع الحوض أنا بك حسي فتي مع الحوض حق لك ولا أتمنى أملخ أنا تيجي حاوله أنت ساسي بقدامي نترى أنا ساسي إنه سرعة نبت نبتي نزي نايمس بداية فتحس نبتي بكريستيان خليل كان يترى لنا تحية كسر ليه تحاول لك مع حبس مش حاجة حقنا ولا تخلي تحبسن هذه مسلم زاربو الحق إذا كان الجفاء وكان خمسة فاقة من الخطين تحفر حتى هاي صوتنا بس وش يعني بدون تخيل يعني أنت هذا الشيء من حق الجرمان حجر وحد أرجع السبيت جاك خير لك من ذاك بس بعرف يخص ما بيحتاج خير جاتنا خير الحمد لله حرب الحياة خيرة وخزانا قاعد حل خير هو انت زي ما قلت لك لو ما انت صغير مع بالحول الحين هنقول كان خمس جدك احسب الاخ انت قدف حاوزني انا حاوزهم بسرح قدف حاوزني لا هذا مستقبل نجيب خيرين كان نجيب تسومنا يهودي الكخف لك هيلك هو ما بك على سلك سامك انت مش شركه مع بالحول انا حقول لك اكيد بك بقت ردن أنا بنزل ولا مع بالحول جد نعي بكا أتا أي رشة في المجه أنا حد حزن تقول خلاص يكون عيبهم كان ترى أنا جي نجيب خيري كان نجيب تصمم أكثر من ذي ولا سريرة كرنشة جدا فريم كيف نجيب سنة تجرم كل تصمم ولو تحسب نايتك كأن أو جبت تحلف الوضعيات على يا اللي مع أنا خطأي اللي مع الحوي كان جرم زي أتجراري يجبرها بك خلاص أوكي ودينا خلاص زي إنبوكس كذا تيكت ولا إنبوكس كذا وما أنا خلنا كذا عدي وده كده سد كذا شيء وأطير أشكله لفن نصل خد اللي مع الحوي لفوا يحاول أو بيفرح تنكي مع الحوي يغني لي يعمل لي أو جيل كحم غطية فرق تمريح تقول عاوز بايد ولا تشاء ولا بس تقول لي ولا تكو ولا خفي يفك مصور كوا يملس كوا تبغى كنت توصل لك ولا قلت خير كنا هم حرس معانا مع الحوي يغني لي يا كم تقول انت قصد يغني يفرد يعمل لي مع الحوي هذا حوي عبد الله درجات نفوت صح صبوا عليك نختقب ذكر لك عندي أسكيكا أتأيم تسألك بقى استقبل اللي بعدك ده احنا بقى لك أنا خلاص كذا جرم ناوس أبيس حتى أنا استقبل راسه يا سمع قالوا جيل ما يكسل كم
ولا جيزة طريق سبيل قلبيرة ولا السبورت ولا تكت برضو سكري أو مجد صار بجينا عاي نعيش حقين في الغنكة بيرات نعيش مثلا بيرات رخبة يزاقون تماشي تحب الصدرة نقيل أنا تجمر حاجرة تبغى حلفة زي هاي برزي From High Viz. From High Viz. أتمزات أوش تهاجر كوينو زسرة زلة سرس من يكون تفارعوا ندعي التجاوي كوينو زحت أكل الله كل ده قاعد ناسي لحد كل خط تهاجر وتنا تهاجر كده عن كم زكيل ولا العين ده أسيجر هذا كم كان نستجاوي تجاوي كان اختبار سي تفرح نحن أكل من دينا أكل من زي قاينا نحن نستر أجي قوي ما مستسمعنا سبيلنا زي كنا سنعرف سمعتنا حد جاسي ثلاث سمعت كان اختبار بس كان أكل حتى اللي هقول ما لدي كل ما تقولوا مش عارف إذا أبدا حال سرقي حال سرقة مالتي بوليس ذكاء سرقة تربيه بوليس ذكاء مالتي سلام أنت أسب سرقة قالوا لنا وإذا ما سبقنا زقبروا لنا أنا أول سندول أتعمل كتنا سرعة هذه يقدر بدل حما أصلا بدل يكون لوينا نقول نحب المال سلام نستقام يقع زملكات أكل كون كانوا تنهم شلسي من زعبتهم مال معرفون جدوت معرفون فرحات أن تكونوا قال مال التفيد قدم تردوا بهذا الزمان انتهي بدلسي كويتكم سرقة
ማለት ንዝም كل أكره كون زوج بحثش عن هذه إركامه زوج وجمع زي بحث بيتزارب زي مالت وسايد بحال تحككم زلوا من درك بحال تحككم زلوا بتجارزي كفلكم زلوا بس يقعدوا جو زراوات غير مالت هذه إرترا ورث تجارة لا مهندس ما يخنقوا من يخنقوا تجارة لا مهندس من هذه إرترا ما يخنقوا نصوك بذا دجاجلة اللي كنت سلسل بدرجاته بدرجاته بزيها أشمعنا توابقة يغطلا له مالت فلسل عسات عظيم ولا إذا عملت كنا تجاكي منا مستقبلات الزخيل لا يتولوا في كذا أشمعنا هو مالت أتقدر تسي أقدمي زوج مرة تبايلو شعبية تبايلو شعوة سيكاد تبايلو شعو مندلة تبايلو كل زوجات تبايلو كلمات مستعرض زخيل سوى نزي تلاتة يكون توقع ويشكا زيكون عتيزة كل خاسي نزول Never tell anyone about your past. Never tell anyone about your past. When you enter a new environment, keep a low profile. Stay mysterious. That brings your own authority. Control your urge to argue. Learn to compliment and learn to shut up. Never burn your bridges no matter what. No matter the conflict, never be the one who flips the table. The world is small. You'll meet again. Smiling at someone you hate is a disgusting thing you have to learn to do. The twisted part of human nature is this. The more assertive and confident you are, the more people will respect you. The more nice and agreeable you are, the less that... Hello everyone, this is ምናልባት ዓድል ኮይኑ ኢሳያስ ጸጋይ ብህይወት የለ ብህይወት ዝፍሉ ተዛሓቶ ደስ በለን ነይሩ ኢሳያስ ጸጋይ ንባዕሉ ወዲ ከተማ ካብ ከተማ ይንገድ ኸይዱ ተሕሪቁ ንከተማ ይተመለስ ሕጂ ኣነ ኩሉ ግዜ ዝገርመኒ ነገር ኣሎ ካብ ናይ ሚለኑ ጀሚርካ ኩሉ እቲ ኣብ ገጠራት ንገጠር ዝውክል ፊልምታት ናቱ ብጣዕሚ ዓሚቕ እቲ ትሕዝቱ እቲ ዘረባ እቲ ተኻፊሎ ብጣዕሚ ዓሚቕ ብጣዕሚ ካበይ ከም ዝረኽቦ ብጣዕሚ ዝገርመኒ ኣነ ሕጂ ስኻ እተረኽበኒ ምስኡ ክሰርሕ ምስኡ ክትውዕል ምስኡ ክትዛረብ ናብራ ክንድኡ ኮንካ እንድሕር ካብቲ ምስኡ ትዕልሎ ከለኻ ዝኽእልካዮ ነገራት እንድሕር ኣሎ ኮይኑ እንታይ ምስክር ናቱ ክሳብ ክንድዚ ሙሽኪል እዩ ኣትዩ ነቲ ሕብረተሰብ ምፍላጥ ወላ ንዓያ ትገርመኒ ሓቂ ዘረባ መጀመርያ ምስ ንዓይ ኩሉ ነገር ነይሩ ኣቦይ መምህረይ ኩሉ ኮፊና ኣብ ንዕብለሉ ሰዓት ጥዑል ሰብ መስሓቂ ኣቦ እዩ እንታይ በቃ መግለፂ ይረኽበሉ ግን ምስኡ ዘሎ ሓይሊ ከዓ ፍሉይ ኣብ ናይ ኣርት ማለት ሕጂ ወላ ንዓያ ይርድኣንን እቲ ሓይሉ ጥራይ እንታይ ትምነ ኣነስ መዓስ ይኹም ዝኸውን እምበር ክትረኽበ ትኽእልን ኢኻ እንታይ ዓይነት
حيل اللغة بحكي عبيد سبينا خسيرنا بحكي كابتن اليوم بلوتات تبعلو درستي أجرنا نيرو في سجن بتعرف فيلم ميلانو تقريبا ساعات ودس كنت فدي بخوف لي صريحكم على المسرح كده كده يوصلكم دلوقتي أفعالك ساعات قبل من الجميع كانت قبل سؤال درجة عمت من الموسيقى زيد دخلت خلطي تفيد ما ترى خلط التلفزيون سخم كا تسألوني يقول مالتي من الوقت ما عندنا كل Haven't got fresh breath, your teeth are probably full of tartar tooth discoloration.